السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة على قناة التكنولوجيا ببساطة. في حلقتنا النهاردة هنتكلم عن ازاي نحل مشكلة بتواجه ناس كتير، وهي مشكلة الفيرتشوال بوكس أو الفيرتشوال ماشين في تشغيل النظام. انت دلوقتي لو منزل نظام مثلا ويندوز أو نظام ماك أو لينكس، وجيت تشغل النظام عادي بدون مشاكل كده، والنظام عادي مفيش فيه أي مشاكل خالص، والملفات تمام وكل حاجة، والنظام جه يفتح معاك، هتقابلك مشكلة، وهي مشكلة احنا هنتعرف عليها دلوقتي. المشكلة دي بتظهر في اكتر من ناس ظهرت لهم يعني، وهي مشكلة اليو اي اف اي انتراكتيف شيل في 2.2. المشكلة دي مهما عملت ومهما وديت برضو المشكلة هتفضل زي ما هي، بس حلها بسيط جدا، مع ان هي مشكلة كبيرة ولكن حلها بسيط جدا جدا. كل اللي عليك بتقفل النظام عادي بدون مشاكل، وبتعمل له هنا باور اوف ذا ماشين، وبعد كده بتيجي هنا على النظام اللي فيه مشكلة، وبتيجي تضغط كليك يمين، وبعد كده السيتنج، وبعد كده بتخش على السيستم، وبعد ما تخش على السيستم بتنزل على حاجة اسمها enable EFI special OS only، بتشيل علامة الصح من عليها، يعني هي معمولة enable. كل اللي عليك بتعمل لها disable وبتعمل اوكي، وبتبدأ ان انت تشغل نظام تاني، وهنشوف الفرق او هنشوف ايه اللي هيحصل. طبعا المشكلة دي يعني انا تقريبا حذفت النظام كذا مرة علشان المشكلة تتحل، وبرضه ما اتحلتش، واتأكدت ان المشكلة دي الحل بتاعها بسيط جدا، ومش مستاهل انت تحذف النظام وتنزله تاني. فزي ما انتم شايفين النظام بدأ يفتح معانا اهو بدون مشاكل خالص. ايا كان بقى نظام لينكس، نظام ماك، نظام ويندوز، نظام مايكروسوفت، المهم النظام هيشتغل معاك لو انت عملت الحل اللي انا قلت لك عليه ده. وهي دي كانت حلقة النهاردة، اتمنى يكون الشرح عجبكم ما يكونش معقد. كان معكم احمد محمود من قناة التكنولوجيا ببساطة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.